عالسلامة. مرحبا بكم معايا مرة أخرى في فيديو جديد في ريسيت جديدة مع بعضنا. قبل كل شيء إن شاء الله كلكم تكونوا لاباس، إن شاء الله تكونوا بخير. قولوا لي عاملين في البرد، شنو هي الركشة؟ تحبوا الجو هذايا الجو البرد معناها والركشات طويكة، وإلا تحبوا الجو المشمس وتحبوا الصيف؟ احكولي معناها شنو الأجواء عندكم على كل. بقى في فيديو اليوم كيما قاعدين تشوفوا باش نعملوا مع بعضنا روسيت بنينة هاللخر وسهلة برشا، ما فيها حتى شيء كيما تشوفوا، اللي هي كيكة الطبقات بالكاكاو والقهوة. الكيكة هذه بنينة برشا كيما قلت لكم سهلة وما فيها حتى شيء، كمنظرها مزيان كيما تشوفوا الطبقات ما شاء الله محلاهم. تبقى كيك وتبقى الكريمة، والطبقة الفوقانية اللي هي كيما الجلاساج ديجا ما شاء الله معنا مراء تبان. هذه الكيكة من برا كيفاش باش تكون معناها الطبقات متاعها، شوفوا ما شاء الله. وان شاء الله تجربوها، ان شاء الله تعجبكم كالعاده. كنا جربتوها عجبتكم ابعثولي على جروب تصنيفك اليوم، جروب الفيسبوك معناها تصنيفك اليوم كويزين اسماء. باهي خلينا نبدو بالروسيت. دونك خذينا اول حاجه 4 عظمات بحراره الغرفه، عليهم 7 مغارف سكر، ومعاهم واحدة سكر فاني. سكر الفاني بطبيعة باش يعطينا معناها كلكو هكا متاع الفاني وينحي زادا ريحة العظام. كان عندكم معناها الفاني سائلة تنجموا تستعملوها، ومعاهم بالطبيعة زادا رشة ملح اللي ما تغيب على طعام. اللي أول مرة تشوف الفيديو متاعي ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس هذاك اللي تلقيه حدا كلمة سابوني، مش هكا كل ما نهبط فيديو يوصلك نوتيفيكاسيون. بالطبيعة خلولي جيم وكومنتير باش هكا الفيديو متاعنا معناها يطلع لأكثر مشاهدين. باهي دونك كما قلنا خذينا 4 عظمات، عليهم 7 مغارف سكر، عليهم رشة ملح، وعليهم واحدة سكر فاني. سهلة على الاخر الروسيت متاعنا ما فيها حتى شيء. باهي تويكا باش نزيدوها كما تشوفوا عنا حليب وزيت. بالنسبة للحليب والزيت حتى هما كيما السكر، 7 مغارف حليب و7 مغارف زيت. باهي قبل ما نزيدوا الحليب والسكر، استغفر الله سامحوني، قبل ما نزيدوا الحليب والزيت كيما شفتوا ديجا العظام والسكر في الاول نخلطوهم بالباهي حتى هيك الكولير متاعهم يولي ابيض ويفتح حنا. من بعد زدت عليهم 6 مغارف فرينة و3 مغارف كاكاو. بالطبيعة نغربلوهم خاطر ساعتك الفرينة معناها تبدا فيها كعابر ولا حاجة هكاك باش تهبطلنا معناها كلها وتولي متجانسة. وزيد كي نغربلها تكون معناها الكيكة متاعنا تكون خفيفة هكا وهشوشة أكثر. لهنا زدنا واحدة خميرة جاتو، خميرة مرطبات، حتى هي نغرب لها خاطر الخميرة ديما كيما قلنا فيها الكعابر ديجا كيما تشوفوا في الفيديو اهوكا واضحة. بعدين نخلطوا كي باش نستعمل الباتير هكا ديما في الاول معنا نحاولوا ان نخلطوا بالفيتاس يكون ضعيف شويه، نخلطوا بسيسه وبعدين نقووا في الفيتاس نتاعنا. باهي البنات كالعاده اول ما نبدو ديجا تويكا معنا اني حاطه الفور يخدم على 180 درجه الفوق واللوطه، معنا قبل بدرجين هكاك نشعلوا الفور نتاعنا ونبقوا نخلطوا في المكونات. بعدين جبنا طبق لهنا عندي بيركس المعروف معناها، دهنته بشويه زيت، هو البلار معناها في العاده ما يلصقش اما ميسالش ندهنوه بالزيت. ومن بعد نصبوا الخليط نتاعنا وندخلوه للفور، وبعد نكملوا مع بعضنا بقيه الروسيت. اللي هي معنا قاعده تطيب. خذينا باكو كريم شانتي كيما شفتوه باش نحطوا لي ساشي، هو فيه 2 ساشيات نحلوهم الزوز ونحطوهم، بعد نصبوا عليهم حليب البارد.
ونحركه بشوي بشوية. بالنسبة للكريم شانتي أنا راني ما نعملش الحليب حسب اللي حاطينه هما، خاطر هكاك نحسها تجيني جارية. اما نعمل كيما قاعدين تشوفوا معنا، نصب نار ضعيفة حتى لين يبدأ يغلي. نخلو الكيكه متاعنا تبرد. لهنا راهو صايي معنا الكيكه متاعنا بردت بالباهي. والكريم شانتي هذيك راني كنت حطيتها في الفريجيدير، حطيتها في الكونجيلاتور هيك باش تبرد لنا، وبعدين نخرجها نكملو نحطها على الكيكه. لهنا كملتها الكل ليك، نحاولوا هيك نستواها. من بعد نصبوا عليها صوص الشوكولا والا الجلاساج هذاك اللي عملناه، والا هو كيما جلاساج مروار. بصراحة الجلاساج هذايا طيارة، كنت تشوفوه معناه في الواقع كيفاش الكولير متاعو هكا غامق، خاطر انا الكاكاو متاعي كاكاو غامق معناها. خسارة صورتهولكم من قريب اما طلعت الكاميرا مش تصور. على كل جاي روعة، مروار بالحق معناها طيارة. ننصحكم تجربوه حتى في الجاتو متاع راس العام والكليكا. وهذه الكيكه متاعنا معناها كامله. شوفوا الطبقات متاعها ما شاء الله، راهو مانيش البرو ياسر معناها ما نجمتش معناها نعملها مستويه الكليكه، اما ما شاء الله طعمها بنين على الاخر، والفينيسيون متاعها زاده محلاها هيك طبقات مضخمه وسهله برشا. ننصحكم تجربوها، وكما قلت لكم انا اللي يجربها يبعث لي على الفيسبوك، تلقوه ديجا الجروب معنا اللي تحب تدخلها تنحط لها اللينك تاعو، وتلقوني اني غادي وشاركوني بالتجارب متاعكم. هذا فيديو اليوم كمل، ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله رسات نالت اعجابكم. الرسات كما قلت لكم سهله وبنينه برشا، ان شاء الله تجربوها وان شاء الله تعجبكم. وطبعا نخليكم في امان الله، وان شاء الله نتلاقوا مع رسالة جديدة في فيديو اخر. باي باي.